صبقات كمي حديركم حج خا I have some good news نزي أمريكا تقومتو American citizen President Trump قدم القرب دقائق قبلو $3,000 نفس وكف سب not high income دولو وسب مالتين كهبية إيو أو يجلو السدما قدم أبجزيو كوفيد كم جيروم نيروم بسلسلة ورحي كل تورحي شحن كل تاميتين شدشة ميت قراري تصم في بوم نيروم إزينو توم high income دولوم سوات هيكونن جينا يتوسنن دولو تي high income دبهالو من يمكن أبجي بتناي جزيو كوفيد زغبرو وند حركن كيت كوينا نسينجل سب 75 شح أتاو عمت تليو نفاميلي 250 شح أب عمت أتاو تليوم نعوم يزملكت كأم تحت مالتي كأون لعل تخوين جن أي ملكته من يوم زبلو إزي كل تشحك هو يلدولو كابيز مات أجنزبي أنت إلنا إزي تعرف دبهال بزوج جزء تزاري ولي قال لهم تعرف أنتايو تعرف قالت له نيركم تعرف تقوموا حجي أبز سلسلة ربعنا إذا عمت زي ترامب بتزوجوا برو تعرف هبقالوت حجرات وتأي حجرات including كندا قالوت حجرات 295 بليون دولار أكيبلو بتزوج تاكس تعرف زوجوا برو مالتي 295 بليون أبز سلسلة كورتر سلسلة ربعنا إذا عمت السو أمن قستنا تعرف كابد جمبر So إذا جنزب زين هزب خمول سيز بالزلو نهزب خويز بالدلو جرا أيتوسنن دلو بخمي من قدين هزب خوبو جن اتناتو مدب دلو كم تينا جزي كوفيد زغورو وإنك إنكم تاكس بالكاديو بجلدي anyway كل تشح نحدث ناب كم زهو كم حجي تلاقي حمور مور ماني برنت جروميوم أبجزيو كوبت سب حق زوم نرم حجيجن بتي تعرف كيرو زوم صو جنزب 295 بليون دولار زواه للو نعو جرم من سب كن حق الزبلزلو شير لايك أيترسع بروح معلك جانا يتوسنن دلو ما أسيلا نوصلن تاينا هنقبر لكم كي تحطوني I'll update you بخمي من قد 5 مساكم አይኖችህን እመን ጆሮህ ይሸወዳል ስለ ሰዎች ትክክለኛ ማንነት ማወቅ ከፈለክ የሚነግሩህን አትስማ ይልቅ ድርጊታቸውን በጥሞና ተመልከት ታዋቂው ፈላስፋ ኒሼ ስለ እውነት ሲያወራ እንዲህ ይላል የምናደደው በዋሹኝ ሰዎች አይደለም የምናደደው ከዚህ በኋላ የሚነግሩኝን ማመን ባለመቻሌ ነው ውሸት ይሁን ክህደት ከአንድ ጊዜ በላይ ካደረጉት አትጠራጠር ይደግሙታል ሌላ